اي عسلامة عسلامة البنات، وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بالف خير وانتم تتفرجوا في الفيديو متاع اليوم. ان شاء الله اليوم نهار حد، نهار معناها عشية طهور متاع ياسونا ويزودا ان شاء الله. حصيلو انا ما مشيتش الحق تويكا، الجماعة مشاو من بكري، يعني انا بديت لكم بفطور الصباح وما صورتش معايا محمد وتلهيت حصيلو معاه. المهم حل تراه الشباك، بسم الله. المهم عاد قلت لكم انا ماشية العشية، امي تتعدى عليا من هنا ونمشي انا وامي. سخونة اليوم، سخونة سخونة على الاخر. اوكا تو بعد لكم partager معاكم لبستي انا واسيد. انا ظهر لي باش نلبس الجبة اللي لبستها في العيد، اسيلو تو partager معاكم وهوكا معناها نعمل vlog صغير معاكم انتم، معناها نحضر روحي قبل ما نمشي، فهمتوا؟ ان شاء الله من بعد ليك راني مانيش باش نصور بالنسبة للطهور وكل شيء، مانيش باش نصور، يمكن شي هكا لمة العشاء ولا حاجة من حاجات اخرى. اصلا احنا ماناش عاملين حتى شيء، معناها juste لمة بينات بعضنا وكها. مانيش باش نصور خاطر تبدا معناها نبداوش بلاش خمارات ولا حاجة وكا مانيش مصوره، فهمتوا؟ sinon وحسيلو كان فما حاجة أخرى تو هاكا رحاب تصور لكم ولا أميمة، ولا كان فما حاجة تو تقولها لكم رحاب، فأنا ما عندي ما نقول. المهم أنا معناها مانيش باش نصور، تو نصور شوية الوليدات ياسونا ويزودة، ونصور أسولة وجوري وكاهو. هيا حسيلو البنات كيما وعدتكم باش نحضر روحي معاكم، باش نعمل حاجة بسيطة. هذايا ال primer وفيلي، ومازلت ما صارتش القدرة اني نشري. الحق نتاع ربي باش ما نكذبش عليكم، تويكا انا الفرنك اللي يتيح عندي نقول نخليها على شيرة، باش نعمل عيد ميلاد الاسيل. ما نحبش نغسل روحي من بعد، وفهمتوا؟ وخاصة اني انا معناها مازلت كلي نخمم est-ce que نعمل لها ديكور، نجيب لها معناها شكون تعمل الديكور، والا نشري معناها ونعمل وحدي. وما اكثرية باش ترسي في نشري ونعمل وحدي الحق. انا نحب العيد ميلاد هذا الاول نعمل لها عيد ميلاد باهي، وبعد ليك عيد ميلاد بسيط، معناها مش شكل يسر صرف ولا حصيلها. هاي حبة الطهور طلعت اليوم. نرعش من فوق، بسم الله. باهي بربي يا البنات، ساعة يعيشكم الناس الكل اللي دعيتولي لبابا باش ربي يشفيه ان شاء الله، يا ربي يشفيه ويشمي يا رب، ويشفي جميع المؤمنين وكل ما هم مريض يا ربي. باهي بالنسبة تويكا برشا لمحة على كومنتارات هما، انا فسختهم معناها. تعمل في عنوان ببوك، تتمنى في فما بالله انسان يتمنى المرض لبوه، معناها علاش هكا نعملوا لبعضنا؟ تو بالله انا فاضية شغل معناها لدرجة اني باش نعمل هكاك عنوان بابا، بابا مريض ولازمته عملية normal، معناها احنا هكا. والا ريتونيش انا نهار عملت عنوان بعبد ولا حاجة جملة، وما نعملهاش انا اصلا الحاجات هذيا جملة زاد. فهمت؟ انا اقسم بالله الا لا فهمتها، معناها ما لقيتو ما تحكيه، والا فاضيين شغل، ولا باش تخرجوا معناها كلام كيما هكاكا ولا كيفاش. راهو مانيش نحكي على الكل، نحكي على القلة منكم، هما 6 ولا 5 كومنتارات جاوني هكاكا. ها باش نحكي انا ساعة غلطت، وفما واحدة عملت لها commentaire جاوبتها قلت لها كان سمعتني مليح. كي انا مشيت نثبت في الفيديو ال séquence اللي انا نحكي فيها على بابا والبابا باش مريض، نلقاها انا ماني انا في تليفوني هذا نصور هكا، شوفوا ها. ريتو معناها نجم نصور يوتيوب وهكا، معناها التليفون نخزر له ويخزر لي، فهمتوا؟ مش بالكاميراوات التالانيه كيما تليفوني القديم. هذه option جديدة في تليفوني هذا معناها، فهمتوا؟ باهي، كي جيت انا وقتها نصور فيها وطلعت نصور معناها بالطول تصويره كاملة معناها، والله العظيم موجود الفيديو، كان تحبوا معناها نحطه لكم عادي ما يقلقنيش، فهمتوا؟ شوفوا كيفاش هذيك المحرمة اللي عملتها ملوطه خاطر باش نعمل المحرمة تعمل نحا. باهي، قالت لي كيفاش هي، قالت لي تعمل في حصيل وجوتها. انا قلت لها ارجع للفيديو. باهي، باش بابا مريض وعلاش بابا باش يعمل عملية وباش نحكي لكم. انا في بالي حطيته الفيديو هذاك، يا اخي هو طلع ما تحطش. بابا عنده، حاشاكم واللطف عليكم، عنده الحجر في الكلاوي ولازمته عملية باش ينحي الحجرات. معناها هو déjà من بكري، من اللي احنا صغار، عدى وعنده الحجر وقالوا له نحي، معناها راهو لازمك عملية، اعمل عملية ونحيهم. اما بابا ما محبش يعملها من وقتها، معناها من اللي احنا صغار، عندها برشا، فهمتوا؟ كهو تو كي مشى عدى، وما مشى عدى الا ما انا نهارت معناها عسيلو قبل ما نمشيو الجربة وانا في دارنا، وقتها بابا مريض معناها، ولا ريتو تطلع له السخانة و grave، معناها الرجل فجأة معناها يمرض ويبدأ لاباس عليه، فجأة يمرض وتطلع له السخانة البدن برشا وكل شيء. خي انا وقتها هزيته للاستعجالي، قلت له انا وقتها انا وسيف، قلت له بابا هيا نهزوك للاستعجالي وبنتك. بابا ما يحبش هكا الجلسة توجع فيا، بابا ما يحبش هكا، يحبك تبقى لهي بنتك وكل شيء. قلت له انا بنتي، قلت له بنتي هاي عند امي ولا عند اماني، انتي اهم. تو هكا هزيته ومشى، وقالت لي الطبيبة راهو بوكي لازمك احنا مشينا للاستعجالي في الحمامات، الاستعجالي العادي. يا اخي بعد ليك الطبيبة قالت لي لا، سامحوني لحظة خلينا نجيب ال fixateur ونجي. عاد قلت لكم، قالت لي لا راهو بوك لازمك تهزو للسبيطار اللي في نابل، معموري كان تعرفوه، معروف لمحل هو برشا جاو يعديو فيه. قالت لي بوك لازمك تهزو توا استعجالي، وكتبت لي جواب médical urgent، فهمتوا؟ سي بابا ما حبش، قلت له يا بابا هيا هيا هيا، قال لي لا. وهو الحق متاع ربي السبيطار متاع المعموري يخوف، انا معناها مشيت له قداش المرة بالرسمي، يخوف وخايب، مش خايب معناها كمعامله ولا حاجة، لا خايب خاطر يتعبى وفيه الاكسيدونات الواحد يخاف معناها يرهب ولا كيفاش يقولوها كل كلمة. قلت له بابا راك لازمك تمشي تعدي، راهو هذيا ما فيهاش، لازمك تمشي تعدي معناها كلاوي راهو، فهمتوا؟ شنو اللي نمسح انا باش نبقى نضرب على وجهي وزرسي توجع فيا كلاوي. قلت له بابا راهو يلزمك تعدي، قال لي باهي مريقل وراس بنتي تا نمشي نعدي وكل شيء. مشي عمل تحاليل وعمل ايكو ومشي للطبيب. يا اخي طبيب قال له سي عمار عندك الكلاوي يا بابا، عندك الحجر في الكلاوي، وراهو يلزمك شق معناها باش يتنحى وخاطر كبار 13، فهمتوا؟ يلزمك تعد معناها يلزمك تنحيهم عملية صحيح، ما عادش باش نقولوا احنا دواء ويفتفتهم وكل شيء، ما عادش، هذوما كبروا ياسر معناها. هذا هو بابا باش مريض، وهذا هو معناها شنو اللي عنده. راني impossible معناها ما لقيت ما نعمل باش نجي نتبلى ونقول نعمل معناها هكا انا فاضية شغل باش نعمل عنوان بابا يلزمو عملية وكل شيء. لا لا لا، صح انا ما كنتش عملته يعني العنوان هذاك، اقسم بالله لاني كنت باش نعمله جملة وبعد لك قلت خليني معناها البنات ديما يدعيوا لي وكل شيء، نقول لهم باش يدعيوا لبابا، والله لا اكثر ولا اقل. déjà مكثر كومنتاراتكم تدعيوا لبابا وان شاء الله يا ربي. يبارك لكم الناس الكل. تعرفوا البنات، ما نقول بسم الله، ما نقول نلبس جبة، وما نقول معناها نلبس العباية متاعي الكحلة. وطويكة pour le moment في مخي العباية الكحلة وما نعرفش. هاني مازلت نخمم، مروحة مش لهنا، مازلت نخمم ما بيناتهم الاثنين. أكثر هي العباية الكحلة في مخي، أكثر هي العباية. برا لوج على البنسوي. راني ما لا نرسم لا نعرف نرسم باش ما نكذبش عليكم، هاني غير هكاك، هاني طشطشة. لا حول ولا قوة الا والله. انا حبيت نمشي الصباح الحق، نعملوا جو هكا فازيل ونعاون شوية معناها مع البنات وميمة، نعاونها كوميم الدار تخيط وكل شيء. وانا الحق ما نجمش والله، لا نجمها كلي مثلا بنت خالتي تبدا تعمل وانا نبدا قاعدة impossible. ما نجمش معناها كلي يبداو هما يحركوا، كلنا ما نجموش، كي انا كي صفيه كي مروه كي اماني اختي كي ريم، surtout ريم هذيك على الاقل حد لحد. البنات اللي بشرتها معناها normal اي عادي معناها استني حسيلو ريتو ال fond de teint هذه ننصحكم بيها، Top Face راهي مش normal. باهي غير انا نحب نكمل في ال note، نحب نكمل ال note كل عزوزة انا تويكا وجهي، بما انه باش نلبس العباية وباش نعمل الخمار هذاك. والله يا البنات راني تضحكوش عليا ولا حاجة، راني شمشميه نستنى وقتاش نمشي بالدقيقة والدرجة. البنات من بكري يبعثوا في التساوي في ال groupe، نستنى وقتاش نمشي. يا ولادي شاي ريتو الجو ما يحفل كان معايا انا بيا انا الدربيك وكل الامور هذيك كان معايا انا، نعرفش باش يدربكوا ولا لا الحق، خاطر apparemment مش sûr الدربيك، والعالم عند ربي. هي البارح رحاب مشاو عملوا ال shooting وعملوا تصاور في زغوان. كما احنا غادي عنا. كيفاش الحوم. احنا عندنا زناقي في حمامات يبداو هكا كل تحسهم كل عربي كيما سيدي بوسعيد، كيما هكاك بالضبط. يصوروا فيهم زاده حتى العرايس اللي تكتب صداقه ولا حمامها ولا يعملوا تصور. انا في الخطبة متاعي عملت تصور على البحر، وبابا ما يحبش الحكايات هذيا، بالسيف خلانا وقتها. يعطيني دودة محلاني. نحبش نعمل لكم برشا الفيديو فيه مكياج برشا باش تفدوا على خاطر، donc باش نقص apparemment توا نكمل نحضر روحي فيسع ونحضر الاسئلة معايا. ما نحبكمش تفدوا معناها خاطر يطوال الفيديو، déjà طريق 14 دقيقة وانا نحكي معاكم هكا. ما نعرفش برشا معناها يقولوا لي اعمل لنا فيديو وانتي تحكي، وبرشا نحسكم تتقلقوا. كيما واحدة هاني ذكرتها تويكا، انا تويكا انا نوري في اللفحات واللي يحب يشري يشري منهم كابيس العادة وكل شيء. قالت لي باش نفعتنا انتي تو، انا ما نفعتكش انتي ومنفعت غيرك، فهمتوا؟ خاطر برشا تطلبوا مني انه معناها هكا نبداو نحكيو. وبالله حاجة اخرى، واحدة قالت لي كان تعمل appareil، déjà راني نعدي معناها مش كل شيء نقول، انا راني déjà نعدي على الزروسي. عندي kyste في سنتي وعندي kyste لهنا، عندي زوز لهنا، لهنا عندي زوز كيستوات وعندي kyste لهنا في سنتي القدامية. معناها راني باقي نخدم في فمي، فهمتوا؟ باش نصور تاو نهار نصور لكم وانا في ال dentiste ونعمل في فمي، مادام تحبوا هكا. لا اله الا الله محمد رسول الله. déjà معناها l'appareil في البرنامج انا كنت باش نعملها من عمناول، اما عمناول حبلة وما نجمش. و l'appareil الحق انا نخاف منها خاطر ريت خواتي عندهم عاملين appareil مساكن يسخفوني كي يمشيو يكبسوا ولا يبدلوا ولا يسخفوني على الاخر. زاده نقول الزح تشوي هاي توجع، فهمتوا؟ هذاك علاش ساعات نحس روحي واهقه منها شوية l'appareil. وان شاء الله تو نعملها، ما ان شاء الله ربي يسهل وتو نعملها l'appareil. مش هذه متاع الواحد. نحب اكثر حاجة نكرهها بنسواتي تضيع لي، اقسم بالله. surtout انا فيا صنعه نعمل ونطيش، نعمل ونطيش. هيا برا نعمل بهذه. خليني نقص ونرجع نعمل عادي. طب I don't like. وهذا يا البنات المكياج نتاعي وين، ها قولوا لي ايش رايكم؟ باهي ليه ça va مزيان ولا مش مزيان؟ نعرف ولا ما عادش نعملها العملة. sinon تويكا نلبس نقيم السوله لبسها، بعديك نلبس انا ونهبط باش نعرض الام. قلت لها من غير ما تطلع لي لهنا تعب زايد، خلي معناها نلبس اسيل وفيقها ونعرضوك احنا كها. تويكا وصلت ركبت مع امي، هذه خالتي فتحيه وهذاك ولد خالتي حسين، وانا ماشيين واسيل عند.